صدقوني الجمهور العراقي اقوى جمهور بآسيا. لك يا بحرين، يا لبنان، يا آسيا كلها. قبل 4 ايام الصفحة الرسمية لحساب قطر على الانستغرام نزل جميع صور المنتخبات الآسيوية اللي مشاركة في بطولة كأس آسيا 2024، وكل شخص يقدر يصوت المنتخبة عن طريق وضع لايك لصورة منتخبه. ومنتخب العراق وقع ويا منتخب البحرين، وعدد سكان البحرين كليتهم مليون وشوية. المهم البحرين حصلت على 10,000 لايك، ورا شوية صاروا 100,000 لايك. وهنا العراق صار 250,000 لايك، ورا شوية البحرين صاروا 500,000 لايك. هنا الجمهور العراقي تخبل وقال لك: انا صياده. وطب العراق وصل مليون لايك وفاز. وورا يوم واحد العراق تنافس ويا لبنان، وما يحتاج اقول لكم ايش صار. همين حصل المنتخب العراقي على مليون لايك، اما منتخب لبنان حصل على 600 الف لايك. فهنا عرفنا ان الجمهور العراقي مستعد كل شيء يسوي وما قصر ويا اسود الرافدين.